السلام عليكم. رسالة لكل اصحابنا واخواتنا اللي كانوا موجودين في الجنازة. بجد قد ايه الواحد يطمن ان هو ليه اصحاب رجالة وقت الشدة بتكون موجودة، ويطمن على نفسه لما يروح هيلاقي في ناس رجالة تقف وراه، قطمت معاه في يوم من الايام لقمة عيش وملح، وهيسونوا العيش والملح، وهيفضلوا معاك لحد ما يستروك، لحد ما ينزلوا الامانة اللي خالقها. العشر سنين اللي فاتوا دول انا بتكلم عن نفسي انا واللي شفته انا مع ناس تعز عليا واتربيت معاها وعشت معاها. فقدت ناس كتير جدا جدا، لو قعدت اعدها مش هنخلص. دفنت ناس كتير قوي قوي، في ناس اختارتني ان انا انزل ادفنهم وبفك عليهم في القبر تحت، وده بيبقى شيء صعب جدا للي بينزل، احساس مش ممكن تنساه، لانك بتفك على واحد انت هتسيبه وتمشي وتربى معاك وشايف الشريط كله قدام عينك مش قادر تنساه، بيفضل معاك لحد اما تموت. عمرك ما هتنسى مواقفه معاك، عمرك ما هتنسى ضحكه حلوه ضحكها معاك، عمرك ما هتنسى اي موقف منه جدعنه، في حاجات كتير عمرك ما هتنسى. وفي ناس غاليه عليك ربنا بيختبرك فيهم وانت نازل تفك عليهم في القبر تحت. نزولك القبر ده مش عشان انت اعز الاصدقاء ولا اقرب الاقربين، نزولك القبر ده عشان تفك على اقرب الناس ليك، ده اختبار من ربنا. عادي ممكن يبقى اهل الميت واقفين ومحدش منهم ينزل، وينزل حد من صحابه، حد من معارفه. ده بيحصل مش عشان انت مفيش منك اتنين ولا انت اللي قوي البنيان اللي في اللي واقفين كلهم، ربنا بيختبرك بنزولك تحت، تشوف الحر اللي تحت، وتشوف صاحبك اللي بتدفنه ده وانت بتفك عليه، وتشوف وحدته، وتقعد تعيد شريط الذكريات اللي بينك وبينه، وتقعد تحط في دماغك حاجات وافكار ايه اللي هيحصل له. المطلوب هنا منك تدعي له وتدعي لنفسك ان ربنا يلحقك بالناس دي على خير. بجد والله الدنيا ما ليها اي لازمه. وعايز اقول لاي حد عرفني او قعد معايا في يوم من الايام لو ساعه، لو زعلتك ولا غضبتك ولا قلت لك اي حاجه وحشه ضايقتك من غير ما اقصد او بقصد، بالله عليك لا تسامحني. لو عندك اي مظلمه سامحني. لو ليك عندي حاجه تعالى قول لي عليها، علشان انا مش ضامن انا عايش بكره ولا لا. في ناس كتير اليومين دول بتموت من غير ما يكون عندهم حاجه اصلا، ولا مرض ولا تعب ولا اي حاجه، فانا مش ضامن حياتي. فاي حد يا جماعه ليه عندي حاجه او اي مظلمه يجي يقول لي عليها وياخدها مني في الدنيا، احسن ما تروح الاخره. ولما اموت اتمنى منكم تسامحوني وتدعوا لي انا كمان. وبجد ده انذار من ربنا ان احنا نرجع ونتوب لربنا. ربنا بيذكرنا في عزيز لينا علشان نرجع ونتوب ونقف بين ايد ربنا في كل وقت. في اي تفكير تكون دايما حاطط في دماغك ربنا في المقام الاول، علشان تلاقي اللي يقف يدعي لك ويسترك ويرجع امانه ربنا ليه.